فيش تنتاع، بده يكون ضبع، ضبع فقع. انت ليك لو انا ساحبك راح خايطك، عرفت شو قصدي؟ بس يمكن الخيطان لكن على بعض، بس مش علقانين الخيطان بس. لا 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 فيها شيء. ايه معمول له الخيطان. يا يا لا لك فيها شيء. معني صرت قل له انه ليش الخيط عم يرخي، اللي ماخذها كان رافع القصبي، رفع الخيط عن الارض، ثقل عن الارض. تنسنجي يا رب. لا حج مش بايدك. انا رايي تسحبش هلا اكثر مني، عشان اذا الخيطان اللي على بعضهم بس شو خيطي هون وخيطك هونيك انت. ما خلص، ما مش سياحة، لو سياحة كان حركتك كان زمان. فزعان من السنانير، فزعان من السنانير قوية. لا لا بيطلعوه. ما عادش عم تعمل دراج. كانوا لما سحب هو. بس انا لو سحبه هو ولا شيء. لا هي عم تضرب. ما عادش عندك شيء، عندي شيء. لا بعد. شو بعرفني بقى. خيطك راح تسوي شيء؟ لا ما عندك حاجة، نزلك دغري تحت. يلا يلا. بكون الخيطان الاتنين على بعض. هلا انت اذا ركب، اذا الخيطان من بس مرقين على بعض، بدك توقف لك، هي عم تضرب، بس توقف لك وتيجي لعندي لهون حتى بس نوقف على السمك. هي عم تضرب. لا لا لا، هي فيها سمكة مرتبة. طب تعال عايدك، شو كنا بدنا نساوي؟ ايه سنج. ما هي صدقني لك الخيط وقول له الخيط عم يرخي، عم يرخي الخيط. كان صاير علقانة وعم تيجي صوبي. ما فهمت لك، صار عم ياخذ لتحت. وين صارت؟ كمل. 99 متر. لا مهلا مهلا. يا عم. بابا بابا. ها؟ اجمل حركة هو طالعة من هون. ايوه. قل لك ليك بلش يطوش. بابا، لك الخط راح هيك. هلا من هيك. هونيك. يبقى أكبر من كمان ذيك المرة يا بابا. أيه. أيه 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 أيه، صوروا صوروا. جارو. يا بابا ولا. الله أكبر. اللهم صل على محمد. جيبوا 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 جيبوا. الله أكبر. جيبوا جيبوا ضابع. الله أكبر. والسنانير صغار. لك يا حاج موسى، لك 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 لك. اللهم صل على محمد. خد 0.50. قلت لك أكبر. هذا كلام، هذا كلام. هدي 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 هدي. يا رب شيل. يا سلام. قلت لك في شيء رافع على الخيطان. يا سلام. راح شفت شو صار؟ الله. الله أكبر. هاي. 99. لا بده 7 8 دقايق بالمي. جيبوا على كل حال راس الغنج جيبوا. ايه. هلا بنطلع من لحمه. او بتاخده بنركبه على عصاية احسن، اذا وقع بالمي بيطوش. لا لا انا بس اكمشوا هلا خلص، بس شكوا فيه بضاعة يعني هو بحلقة ما بينشال، او بحط خرقه بايدي وقيمه بخياشيمه. نحط اسمه ابو علي، حط هديك طعم. هديك بدك تكبر السنانير. ايه ليك هلا بيعطيك عمرة تاني، بس انعلق بدك تسحبه على ايدك، مهم يعلق. لك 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 بحلقتك وين هديك هي. ايه طاش طاش ليك ليك. ايه طاش، بس طاش طاش بعيد كثير، بعد بده 34 متر. قرب لهون، قرب لهون عشان ببلش ياكل هيك. لك يا حاج لك هونيك، بريتوش هونيك هيك. لك وينه يا علوش؟ الله اكبر. باين باين قد هذاك، يمكن اكبر. الله اكبر. لا مش اكبر من هذا. لا مش اكبر من هذول، بس منيح، كله منيح، كله منيح. ما صورتنيش يعني مبايك؟ بلا صورني انا بايك بلا المنشفية. هي قرب الضبع، شايفينه؟ في حبل بحلق كمان فلتاني. بحلق فلتت من الحج لما كمان. هدي شوي، فين الخرقة؟ خليك راسه لفوق. وطي وطي وطي. يا رب يا الله، خليك في هيك. تعال حطه حد هذا. فين البنسة؟ يلا. روح لعندهم، روحي لعندهم. مدى حتخيك. هذا واو يا علوش، شفت كيف؟ لا ضبع نفس الشيء. بلش يطوش. قربت. شوينا؟ اي والله. هذه التحية لحسين، عم يدرس بالبيت، عامل مجتهد وان شاء الله بينجح. هذه بس هيك كرماله قلنا بنبسطه، بنطلع له 3 صباع وخليه يكون هيك مروق ويدرس على رواقه. هيك التخبيط يا شباب. بلش يطوش، يلا يطوش بعيد. طلع لي هونيك لشوف. بعد في عنا 28 متر. Hakuna Matata. هي طاش. بعرف مش مستسلم مثل هوداك. يا الله هذا اكبر من الاولين. هدي خلي شوي. لا هذا الرغوه بتطلع منه. وين الخرقات؟ لك شنو اللي على يا شباب؟ عندهم انكسر معنا الغنج، اسم الله عنهم اتقال. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع يا كبير. شوف لي ثالث واوي كمان مش ضابع. حطوا حدهم هون. يلا حط لك يا حد اخواته. لا كيف علقان، ليك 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 بشفته. فلت. اي علقت اني. روح ما بعرف حد بيت عمك هونيك. يا الله. فرقع الخرقة، افتح. لا هذاك اكبر. هذا حالة البحر. No comment. وهي المي اللي عم تصيدهم عليها.